صباح الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بوي بوي جالس مع ليا ما بيا حتى كتسمع الصونيت، حليت قلت شكون؟ هما يقفوا ليا جوج رجاله ومراه. ملي جيت نشوف يعني كاين انتخابات هاد الايامات، وجا كيدق عليا باش يقدر يقول لي صوت عليا الا كان ممكن. قلت انا ما تدق عليا انايا، صوت عليا اجي وصوت. اول حاجة عطاني واحد الميكا، عطاني واحد الميكا فيها هاد الكتاب هذا، فيه عده من الاوراق. ها هما الاوراق هنايا، وتيقول لي راه انا هو اللي في التصويره. اوه السيد مشهور وما مخباريش. هو هذا نيت، هو هذا كيشد الورقة وكيدير لي بحال هكا، تقول لي شتي انا راه هو هذا. ها انت شوف الشبه كاين ولا لا؟ كاين. عافاك. قال لي راه بغيتك تصوت عليا، عندك la carte ياك؟ قلت له عندي la carte. قال لي بغيتك تصوت عليا، وتيركز معايا وتيقول لي شوف. قلت له عندك 4000؟ قال لي لا ما عنديش 4000. ايه واش خسرتيها؟ كان عليك تكون عندك 4000. حنا ما كنصوتوش لا ما كانش 4000. عندك 4000 مرحبا، ما عندكش 4000 احسب الدروجه محمد. قال لي لا ما عنديش 4000، ولكن راه جبت لك واحد ال cadeau. اما هو جبت لي واحد الميكا فيها نيت هاد الكتوبه هادو، فيها عده من الاوراق. وقلت لي راه خصك قهوة، راه لا ما كانش قهوة راه ما غاديش ننضيك. يا تعطيني قهوة اللي هي 4000 يا غتحسب الدروج. حنا التريكه ديال 4000 سالينا. قال لي شوف ما جبتلكش 4000 ولكن جبت لك واحد ال cadeau. اما هو جبد داك الميكا حلها لقيت داك الكتوبه عاوتاني، ويجبد التصويره ديالو ويقول لي هذا شوف انا ولا ماشي انا. قلت له انت هو. جبدنا 4000 ولا جبدنا شي قهوة؟ قال لي صافي جبت لك القهوة ديالك. جبدنا الكتوبه هادو شوية، ويجبد لي la carte visite ديالو ديال الشركة ديالو. جبد لي قهوة vraiment قهوة، تا شوف والله تا قهوة هاي تركا في شارفه. المهم قهوة هاي، عرفتي شنو هي هادي؟ شحال العافية. ها هي نعم سيدي حبيباتي تويوي. voilà هادشي اللي كاين اخوتي. عييت تنقلب في الميكا مزيان، على الله تبان ليا شي 4000، ما بانت لي 4000 لا والو، شي 200 ليرة ولا شي لعيبة بحال هكا مخشيه، ما بانت ليا حتى شي حاجة. بديت تنقلب بقات ليا القهوة هادي خصني نفتحها بحال والو تكون فيها شي 200 ليرة هادي. voilà هادشي اللي كاين الخوت. donc القضية ما كاين لا فلوس لا والو. شوف الذكاء فين كاين، هادوك البلاد كيعطيو 4000 وهاد البلاد كيعطيو cadeau. يعني هنا 4000 وهنا cadeau. الا مشاو حتى شافوك شاد 4000 غيقيدوا عليك رشوة، ولا مشاو حتى شافوك شاد ال cadeau، هذا cadeau كيبقى cadeau يعطيه لك قدام امام المتحدة. طارت معزة هبطت بقرة يتسمى cadeau، ولكن 4000 كتسمى رشوة، ما عندهاش الحل. انا نقدر نقول لكم حاولوا تحيدوا 4000 وعطيو شي قهوة، حتى لا حصلتوا غتقولوا زعما ها cadeau، غتقلبوا هذيك اللعيبة ديال ها cadeau كيعطيها لك قدام العالم، ها cadeau ديالك هادي شرب قهوة يتقاد لك المجاج صوت. وقبل ما يمشي تاكد عليا واش عندك la carte. قلت له انا في خاطري راه عندي la carte، يصحاب لي انا تركي ما كندوي معاه ما قفل ما دا مجال. قال لي شوف غنوصيك، قال لي ثلاثة ديال الضربات، قال لي تكاشي المرة الاولى وتكاشي المرة الثانية وتكاشي المرة الثالثة. قلت له غير سير كون هاني ما تخمم حتى شي حاجة. وكيعاود ياكد عليا عندك la carte؟ قلت له عندي la carte اصاحبي واش نوريك؟ قال لي شوف المرة الاولى والمرة الثانية والمرة الثالثة. قال لي ثلاثة الضربات اوش دير ايكي اوش، وتياكد ويعاود ياكد. يا قروده ملي كتبغيو حاجتكم كتجيو بحال الكلاب، والله العظيم الا كيجيو بحال الكلاب. النهار اللي كانت كورونا سدوا علينا هنايا، والله العظيم الا كيجيو يدقوا وكنفتح ليهم الباب وكيبداو يقيدوا شنو سميتك فين ساكن منين انت. une fois كيحسوا بك براني والله لا ولاو داروا عندك، كيجيبوا المعاونه وكيعطيوها لولاد البلاد البراني والله لا كلام. مع العلم ان انت عندك ضرائب، كتخلص الضرائب ديالك، كتخلص الكرا، كتخلص الفواتير، ها هما الفواتير، كتخلص كلشي وما كيعقلوش عليك وعارفينك عندك كرا، يعني كتمشي لك واحد 3000 درهم غير ديال الكرا والمصاريف، هذه غاده sûr تخدم ما تخدمش غاده 3000 3500 درهم وما كاينش العقل عليك. وعندك حق انك تمشي تطلب المعاونه لانك انت كتخلص الواجب ديالك، ماشي غير كاس حارق وصافي وما كيطلوش عليك. ولكن ملي كيبغيو حاجتهم قراوده. والترى الواعره من هادشي كامل هو الطريقة كيفاش كيدوي معايا. صافي راه كيدوي معايا عادي ولا؟ والترى كيدوي معايا بواحد الطريقة راه شل، تيقول لي سلام سيدي، بخير سيدي، لاباس عليك سيدي، بخير سيدي، شوف سيدي بغيناك سيدي، حنا راه حنا في الاشارة ديالكم والخدمة ديالكم بغيناك، عرفتي. وكيسلم عليا وكيشد لي يدي وكيدير لي بحال هكا، كيشد لي يدي وكيحط يدي الاخرى، تيقول لي يا سيدي مرحبا سيدي بغيناكم تصوتوا علينا، شوف ثلاثة ديال الضربات بير ايكي اوتش ثلاثة عندك، شوف كيعاود ياكدها، مرحبا سيدي احتاجي شي حاجة مرحبا حنا في الخدمة ديالكم يا سيدي مرحبا. عرفتي كيبقى يتمسكن يا سيدي مرحبا سيدي، سير سيدي سير بحالك سيدي، سير ما عنديش حق نصوت، سير اخويا راه عندي carte séjour راني اجنبي، غادي وما ساخيش غادي وكيدور. عندك سيدي ثلاثة تشكري درس الله يرحم الوالدين، تشكري درس هذه قولوا شروز bye bye. اليوم غادي نبارطاجي معكم الاخوان الفواتير، غادي نشوف الفواتير شحال كيطلعوا عليا. هاد الشهر جا رخيص بزاف، غادي نقارنوا ديك البلاد مع هاد البلاد هادي. اجي نشوفوا الفواتير شحال كيطلع. واخا هكاك البلاد مخدومة والبلاد زوينة vraiment، انك الا مشيتي حتى صوتي عليه وكان شي واحد ماشي فاسد يقدر المهم اي واحد كيدي، ما كاينش شي واحد اللي ما كيديش. بحال هكا كيدي 50% وكيخدم 50% ولا 60%، المهم كيخدم، ماشي بحال واحد البلاد كيدي وما كيخدمش. هذا هو المشكل. غنوريك الخدمة فين كتبان. عندنا سيدي الغاز والضوء والماء والويفي، هادو اربعة ديال الفواتير كيجيوني. اول حاجة خصكم تعرفوا واحد القضية، شحال من شهر كيجي الغاز كتخلص صفر، الشهر كامل وانت كتستعملو كطلع لك في الفاكتوره صفر. علاش؟ حيت الدولة كتعاونك، بحكم ان مؤخرا لقاو الغاز وداك الشيء علاش مرة كيتفوبروا عليك، يعني gratuit. غادي نشوفوا اول حاجة الضوء. تخيلوا معايا الضوء اول مرة ولا ثاني مرة اللي كيجيني الضوء صفر. ها هي فين هي، هذا électrique سميتو énergie، وهنا مكتوبة صفر. ها هي صفر، هنا مكتوب والو وهنا مكتوب والو، ولكن هنا صفر. هذا الغاز، شو ها هو فينا مكتوب الغاز، غيبان لكم داكشي مقلوب ولكن راه باين هو الغاز. ها هي صفر صفر تيلي. شو خلينا سيدي الماء اللي هو السوق، ها هي 73 تيلي، يعني 73 ليرة. دابا ثلاثة الفواتير يلاه جات 73 ليرة. غادي نحسبوا الماء بوحدو اللي جات فيه 73، غادي نشوفوا 73 شحال جات بالدرهم. اجي الحاج جوجل عطاتني سيدي 22 درهم، 73 ليرة عطاتني 22 درهم ونص. alors 22 درهم في الشهر ديال الماء، دوش شرب دير لي بغيتي، 22 درهم باش تقام هذا الشهر. دوش كول طيب تحمم الضو كلشي 22 درهم. يعني البلاد خدامه، البلاد غاده، ما كاين لا ضرائب لا حتى شي حاجة، كلشي صفر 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 صفر. هما طلعوا لي هنايا صفرويات، الا شفتوا هنايا هادو كلهم صفرويات، صفر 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 صفر. كتمشي عند الاخر تخلص يقول لك ما كاين والو هذا الشهر. وماشي اول مرة، راه شحال من مرة، راه ثالث مرة كيجيني الغاز صفر صفر. بقات لي حاجة وحده اللي هي الويفي. الويفي كيطلع شوية غالي، اغلى شيء، يعني اغلى شيء شحال؟ اجي نقول لك، ها هو هذا الويفي بوحدو. OK الويفي ما كتجينيش facture، ولكن ملي كنخلص كيعطيني ال reçu كانني انا كونكور راني خلصت 224 ليرة. غادي نشوفوا 224 ليرة شحال جات. وافق معنا الحاج جوجل 69، نديرو حنا 70 درهم، عطاتنا 70 درهم على شي حاجة، 70 درهم. دابا الويفي كتكونيكطا انت وخمسة د الناس، انت وربعه د الناس بوحدك، شحال ما كان في الدار يتكونيكطا بالويفي. والويفي مجهد، ماشي داك الويفي ثقيل، راه الويفي مجهد. 70 درهم الشهر، هذا هو الثمن اللي كنخلص تقريبا ديما. الا جمعنا 70 زائد 22 غتعطينا سيدي 92 درهم. 92 درهم اللي كنخلصو بالغاز والماء والضو والويفي، 92 درهم، ما كاملاش 100 درهم. دوش تكونيكطا طلع هبط، يعني البلاد خدامه. يا ريت كون كانت عندنا حنا البلاد بحال هاد البلاد هادي غتعيش ديال بصح. تخيل معايا هاد الشهر هذا طالع ليا 92 درهم في الفواتير بالغاز والماء والضو وقهيوه من الفوق. بقى ما عنديش مع قهيوه وشمعه من الفوق. المهم كتحس براسك راك quand même كاين le geste، فهمتيني؟ التصويره ديال خونا ممكن نشري معاه معرفة، فهمتيني؟ ينقص عليك الا بغيتي تشري شي دار في الشوكة، ينقص عليك ضرائب l'assurance الا شريتي شي 4x4. et voilà هادشي اللي كاين في هاد الفيديو خوتي. 92 درهم. ما عمري ما صوت في حياتي، وما عمرني ما غنصوت في حياتي ولو يكون عندي حق انني نصوت، لا هنا ولا في اي بلاد. jamais انني نصوت على شي واحد، وما كنفهمش سبحان الله السياسة، وما باغيش نفهم في السياسة، وما باغيش نعرف شي حاجة على هاد الانتخابات. وسبحان الله انا الخدمة ديالي دابا حاليا، ال patron اللي خدام معاه حتى هو مرشح، يعني حتى هو التصاور ديالو معلقين في الزنقة بحال هذا، فيما مشيت كنلقاه ال patron اللي انا دابا حاليا خدام معاه. البارح كانوا انتخابات اردوغان، ما عرفتش شنو دار صراحة، ما كنتبعش داكشي، غالبا غيكون نجح. وال patron حتى هو جا المرتبة الثانية. وخاصكم تعرفوا ان اردوغان ما كيتحكمش في اسطنبول، الا مشى حتى نجح غادي يولي يتحكم في اسطنبول، غير ردها واعرة بزاف، غادي يزيد يحلق عليها. دابا كاين زحام شوية في المواصلات، المواصلات نتوما عارفين تركيا هاربه في المواصلات، ومازال باغي يزيدوا في المواصلات، باغي يفرقعوها عليها بصح. داكشي علاش اردوغان الا نجح غادي يشد اسطنبول وغادي ينضيها وغيزيد ينقيها مزيان. قهوة ما عنديش معاها، غادي نعطيها لابو شانب هو اللي غادي يشرب القهوة، من غير اتاي المغربي ما نشرب حتى شي حاجة، عواصير مناضه صافي. هذا ما كان الخوت، تبارك الله عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتلاقاو ان شاء الله vlog الجاي. كان معكم قصداري، تهلاو.